وهي الكبه wow جاهزة كمان. هي نحن بهذا الشكل بنقول لها عصورات. انتوا ايش بتقولوا لهم؟ خبروني لشوف. هلا هون اول شي رح اقلي البصلات شوي شوي، خلينا ننزل هيك حتى تبين عليكم اكثر. نقلي البصلات بالاول، بعدين نحط البندورة. نقلي البصل، بعدين نحط البندورة ونحط البهارات عليه والتوابل. وبيحتاج شوية رب بندورة وشوية كاتشب كمان بس ليتقلوا. نسيت خبركم كمان تحطوا سنيتين ثوم بس يكونوا صغار. شوفوا انا هون حاطة ثوم هيك بشكل مو اكثر مع البصل هيك تقليهم. إذا بدكم تشتغلوا عن هيك تحطوا بودرة ثوم. هلا البندورة يتقلوا مظبوط. البندورة لازم يعني تذوب. شوي كمان بحط عليها البهارات.